السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هون حسام تك، واليوم رح نحكي عن 5 من أفضل الميزات المترقبة ب iOS 18 الجديد اللي تم طرحه من أبل، يلي رح يتم إصداره على تليفونات آيفون الجديدة بشهر سبتمبر الجاي. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. كونوا معنا، يلا نبلش. من أهم الميزات الجديدة يلي نحن عم نستناها واللي تم عرضها بالريفيو تبع iOS 18 كانت هي إنه صار فينا نحط الأيقونات بالمكان اللي بدنا إياه. صار فينا نتحكم بالشاشة الرئيسية مثل ما بدنا. يعني على سبيل المثال صار فينا نضغط ضغطة مطولة على الشاشة ونسحب أي أيقونة للمكان اللي بدنا إياه على الشاشة. يعني صار فينا نرتب الشاشة تبعنا بالطريقة يلي نحن بنشوفها مناسبة. صار في عنا ميزة جديدة يلي هي الويدجت التفاعلية، يلي هي عبارة عن بعض الميزات أو بعض الشاشات يلي بتسهل عليك استخدام البرامج. كيف بدك تضيف هاي الويدجتس؟ كبسة طويلة على الصفحة يلي فيها التطبيقات، بنكبس على تعديل، إضافة أداة، وهون بتقدر تضيف أي واحدة من هدول الويدجتس المتاحين لك. طبعا في ويدجتس إضافية راح تكون متاحة لكثير من البرمجيات الجديدة أو لكثير من التطبيقات يلي موجودة على تليفونك، بس لسه عم بيتم تطويرها. بس حاليا على سبيل المثال في عنا الويدجت الخاصة بالطقس يلي فينا نضيفها على سبيل المثال بهي الطريقة. ومن هون صار في عنا ويدجت جديدة على الشاشة الرئيسية بتخلينا نشوف الطقس بأي وقت كان. لما بنضغط عليها بفتح لنا برنامج الطقس يلي من خلاله بنقدر نشوف تفاصيل أكثر. لحتى نختصر على حالنا هذا الشغل، في كمان اختصار. لو عندك ويدجت على الشاشة الرئيسية وانت حابب تغيرها، كمان كبسة طويلة على الشاشة بتقدر عن طريق انه تعمل سوايب لفوق تغير صورة الويدجت او تغير الويدجت يلي طالعة على الشاشة الرئيسية. على سبيل المثال بدي ويدجت خاصة ببرنامج الجيميل تبعي، بقدر أعدلها من هون خلص صارت موجودة على الشاشة الرئيسية. ميزة تانية عنا صارت يلي هي مركز التحكم الذكي. يعني لو عملنا سوايب لتحت لحتى ننزل مركز التحكم، لحتى ننزل الشاشة الخاصة بمركز التحكم بآيفون، رح يطلع لنا العناصر يلي موجودة بمركز التحكم. ولو حبينا نضيف عناصر جديدة بكبسة طويلة بس على الشاشة، صار فينا نضيف عناصر تحكم تانية. على سبيل المثال شيء بيتحكم بالسطوع، بالإضافة لكتير شغلات أتاحتها أبل لحتى تضيفها هون. يعني على سبيل المثال خلينا نضيف هلأ زر الترجمة. بمجرد نفتح الكنترول سنتر حنلاقي إنه صار في زر جديد نضاف على الشاشة تبع الكنترول سنتر يلي هي الترجمة. صار فينا نحكي الشيء يلي نحن بدنا إياه والتليفون رح يسجل، وهذا الشيء رح يتم ترجمته للغة يلي بدنا إياها. Wir sprechen über die Sache, die wir in der Welt sind, und das Telefon wird aufgezeichnet und diese Sache wird in die Sprache übersetzt. بمركز التحكم كمان في عنا إمكانية إنه نخصص صفحات بمركز التحكم. يعني مركز التحكم لما مننزل النافذة تبعه ما عاد عبارة عن صفحة واحدة، صار في عنا أكثر من صفحة. واحدة يلي هي المفضلة يلي هي الصفحة الأساسية غالبا اللي متعودين عليها بأي نظام iOS. بالإضافة صار في عنا صفحة خاصة بالموسيقى يلي هون بتقدر تضيف عليها أي ويدجت خاصة ببرنامج موسيقى أنت بتحبه أنت بتفضله. في عنا صفحة جديدة للأدوات الذكية بالمنزل. يعني لو أنت عندك سمارت هوم أو أدوات سمارت هوم مثل شاشة ذكية مثل إضاءة ذكية بالبيت، كلياتها بتقدر تضيف لها اختصارات أو ويدجتس بهاي الصفحة. بالإضافة لصفحة مخصصة فقط لموضوع الاتصالات، يعني من خلالها بتقدر تفعل أو تلغي وضع الطيران، من خلالها بتقدر تتحكم بالواي فاي، تتحكم بالبيانات تبع التليفون بالبلوتوث أو أي شيء متعلق بموضوع الاتصالات تبع التليفون. بنرجع لوحدة من أحلى الميزات يلي تم طرحها ب iOS 18 يلي هي تخصيص الشاشة الرئيسية. يعني بضغطة طويلة على الشاشة الرئيسية بنفوت على تعديل تخصيص، صار فينا نتحكم بالثيم تبع التليفون من هون. صار فينا نختار على سبيل المثال الوضع الداكن، بدنا الوضع الفاتح، او اذا بدنا نخصص الايقونات بلون نحن بنحبه بيناسب الخلفيه يلي نحن عنا اياها، عن طريق انه نفوت على تنت او المظلله. عن طريقه بنختار اللون يلي نحن بدنا اياه، نتحكم فيه بالطريقه اللي نحن بدنا اياها بالشيء اللي بيناسب الخلفيه تبعنا. هذا الشيء اللي بيعطي روح وحده للجهاز، كانك انت منزل لانشر وعم تتحكم فيه عن طريق انه تعطيه الوان مشابهه للخلفيه تبعك، يلي بيعطي التليفون مظهر كتير مختلف، مظهر كتير حلو وكتير جديد. واحدة من أهم الميزات يلي كنا مستنينها يلي هي برنامج إدارة كلمات المرور على iOS 18 يلي بتمكنك من إنه تحفظ كل كلمات المرور يلي مخزنة على تليفونك بمكان واحد وتعمل له إدارة. بالإضافة إنه ضافوا بعض التبويبات يلي بترتب لنا كلمات المرور. على سبيل المثال عنا كلمات المرور الخاصة بالواي فاي يلي بتحتوي كل شبكات الواي فاي يلي مخزنة على تليفونك، بالإضافة لكلمات المرور الخاصة فيها. في عندك الرموز يلي
عن طريقة بتقدر تضيف رموز تحقق لهذا البرنامج وتنحفظ بمكان واحد. واحدة من أهم التحديثات يلي كنا مستنين على iOS 18 هو التحديث يلي راح يكون على Apple Intelligence أو ذكاء أبل الاصطناعي، يلي راح يخلي سيري أكثر ذكاءً. يعني صار فينا يفترض إنه نفتح محادثة مطولة مع سيري على شكل محادثة، مو بس إنه سؤال وجواب. بس للأسف بالتحديث اللي أنا نزلته من أبل لسه هذا الشيء أنا ما شفته. يعني سيري لسه بنفس الغباء بنفس الطابع، بتسأله سؤال بتجاوبك عليه، أحياناً حتى ما بتفهم أسئلتك، يلي هو يفترض أساساً إنه تفهم حتى لغتنا العامية. يعني بتجربة بسيطة، يا سيري أقوم بإرسالها. أوكي احكي لي عن ألبرت أينشتاين. لا يوجد أي بريد إلكتروني حول علبة. أوكي يا سيري احكي لي عن ألبرت أينشتاين. إليك ما وجدت. عبارة عن نتائج بحث من الويب. بس يا سيري فيك تحكي لي إمتى انولد؟ عثرت على ذلك على الويب. نتائج حتى ما إلها علاقة بالمحادثة اللي نحن فاتحينها. يفترض إنه سيري تكون صارت عم تفهم السياق تبع المحادثة، فأنت مانك مضطر إنك تعرفها بكل شيء بكل أول سؤال. بس يمكن لأنه هي النسخة هي لساها نسخة البيتا، يعني ما النسخة النظامية اللي انطرحت على تليفونات أبل، فهذا الشيء طبيعي. غالبا رح نشوف تحديث لهذا الموضوع بالنسخة الأساسية اللي رح تنزل بسبتمبر الجاي. بس بالوقت الراهن بالتحديث اللي أنا إجاني سيري لسه على وضع. للأسف بعد تجربة iOS 18 يلي نزل على تليفوني بعد ما طلبت البيتا من أبل، كان في كتير مزايا لسه مو مفعلة. من ضمن المزايا الأكثر ترقباً يلي هي المزايا المتعلقة بأبل انتليجنس، من ضمن المزايا المتعلقة بسيري، ببرنامج الإيميلات، ببرنامج الرسائل. بمجرد وصول تحديث جديد بيتعلق بهذا الموضوع لتليفوني رح نعمل أكيد فيديو تاني عن هذا الموضوع. وبالآخر هي كانت أفضل ميزات مترقبة iOS 18 الجديد. خبرونا بالتعليقات أي أفضل ميزة وأي أكثر ميزة مستنينا بحماس بهذا التحديث الجديد. وبالآخر ما صفي غير أني إلكن هي حسام تك. سلام.